ما عندها روسي جاليك خدم سنانو بشحال؟ مليار و200 دراهم هكذا. دائما نجيب لكم غير المحتوى المقطوع، l'exclusivité خويا. كاش واحد صور لكم مثلا clinique dentaire في روسيا؟ Bon، هذا ال cabinet تاعنا نخدمو chaque jour من 9 ل 9. هذه la tenue ديالكم، même la tenue bizarre يا جماعة الخير. فين هذه؟ يعطيني وحده انا نفواياجي بها خويا. مثلا في روسيا هنايا ال service قوي قوي تاع les cliniques dentaires، l'équipement، ال matériel، chaque clinique ديما تلقى كاين scanner 3D، scanner intraoral. مثلا انا هذا سكانر عمري ما شفته. احنا في الترك تروح يدير لك هذاك السكانر الكبير. هذاك combiné يسميوه combiné، هذاك tomographie، هذا intraoral. هذه par exemple كي نطايو la dent ولا مثلا نحبوا نهزوا les empreintes من les implants نسكانيو نهزو. عندنا هذه هكذا، وفي la bouche intraoral نسكانيو les dents، تخرج l'image هنايا en 3D. هنا نحركو نشوفو كيما نحبو، فهمت؟ من بعد في la fin هذه نبعثوها. سبحان الله ليك تفتح. شوف تقرب تبعثها fichier الاخر ال prothésiste. ال prothésiste بعد عنده كلش 3D، يحط ال bloc céramique ولا زيركون، يكليكي على اسمع دقيقه، ما يجيش بهذيك تاع chewing-gum يحط لك يدير مقاييس؟ les empreintes كاين des cas وين نديروهم، بصح généralement كلش درك كلش 3D، نخدموا كلش 3D. واش هو اكثر مبلغ دفعوا واحد في Hollywood Smile؟ ولا كاملة devis خلص 5 مليون، 5 مليون اللي هي قريب 50,000 اورو. اسمع، خدم فمو ب 50,000 اورو. 50,000 اورو شحال بالجزائريه؟ ما عندها روسي جاليك خدم سنانو بشحال؟ مليار و200 دراهم هكذاك. المفيد في البيرو تاع واسيم مش هو واعر. انت عباك جميع واحد عنده الماشينه اللي تحسب دراهم باين باللي واعر. المليار و200 تحسبوا لهنا؟ هنا شويه، هنا وشوية في شغل شوية الاخر شويه. ما يديروش تاع الحس اللي تنشف parce que ديرونجيو les patients.